السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم طريقه صحيحه باش تعرف احسن niche ممكن تمشي فيه بعيد، فهمتي؟ احسن niche، افكار خارج الصندوق، ماشي دوك الافكار اللي كيتبارطاجاو في يوتيوب، تمشي لدرب عمر كراج علاه تاخذ produit 80 درهم تبيع 300. هادشي كان في 2018 2019 vrai. دابا القضية بدات كتزير شويه، الناس كتلقى produit تطالب له 300، واحد اخر تيبيع وحده ب 120 درهم، ما عرفت شنو باغي يربح. حتى في يوتيوب تيقولوا له ربح 30 درهم. المهم ما عليناش الخوت، غادي ندوزو لل PC، غادي نطبقوا، غادي ندخلوا غنستعملوا واحد Dropispy. كندخلوا لل Dropispy ديالنا، كنكتبوا handmade، مصنوع باليد، شي حاجة اللي غادي تكون مصنوعة باليد الخوت. هنا باش غنعرفوا افكار خارج الصندوق، بحال هذا الكتاب هذا، هذا ال notebook، تنشوفوا هاد الشكاره هذه ديال ال PC ولا ديال المسائل ديال الحلاقه. المهم هنا الخوت كيف ما كتشوفوا غادي نزيدوا les likes، نشوفوا ال post اللي déjà بنادم شوية مسكيلي فيه ولا يلاه طالقو فيه 20 like. بحال دابا كيف ما كتشوفوا هنايا دخلنا لهاد الشكاره ديال الجلد نشوفوا شنو كاين. المهم هادي الجلد الخوت handmade perfect الساط بالرجوله، زعما maybe الساط يقدر يكون ويني. كيف ما كتشوف الخوت هنايا احسن طريقه، فهمتي، هي هادي بالرجوله، افكار خارج الصندوق، فهمتي؟ كتبقى تسباي، كتشوف شنو ممكن تبيع شي افكار. انت كتشوف بنادم تيبيع costume، بنادم تيبيع شنو. المهم كنبقاو كنسباي. شوف معايا هنايا بنادم تيبيع الملابس ديال البلاد ديالو. alors علاش انت ما تبيعش مثلا رمضان دابا؟ علاش انت ما تقدرش تبيع مثلا شي حاجة بحال هكا، دير شي la marque ديالك، شي brand ديالك، ودوز عند الخياط ويريك لك المسائل. هنا كتشوف خاتم. هنا كنبقاو كنسباي وكنشوفو شنو كاين، شنو هاد ال produit هذا في كندا مطلوق. وقيلا l'emballage هذا، هادي brand. تنعاودو نشوفو الخوت. المهم كنبقاو غير كنهبطو هنايا Dropispy ولا استعملتها غير AdLiberali. صراحة لا ما كانش عندك budget ديالها، واخا راه رخيص، غنخليكم واحد ال coupon code لتحت ناقص 30%، ولا قلبتي راه تقدر تلقى ناقص 50%. بالعربية نكتبو صنع يدوي ونشوفو شنو اللي كيتمشى، شنو الحوايج اللي نقدروا نبيعوها وما تكونش في درب عمر كراج علا، نخدمو عليها غير حنايا. كيف ما كتشوف معايا هنايا سباط، صراحة احسن حاجة اللي قدرتي دير brand ديالك ديال السباط. الدراري راه خدامين اللهم بارك، سباط غاديين مزيان. alors الصنادل كيف ما كتشوفوا هانتوما الخوت هنايا دخلنا لل page store ديال السيد. شوف معايا الشقاير اللي تيبيع بالجلد اللعيبات، دير brand، دير site ديالو غير في هاد المسائل هذا ديال الشكاير مثلا ديال الجلد. انت ممكن صديقي تطلع الفاس تقلب على fournisseur يريقل لك المسائل اللي بغيتي ورايا تصاور. alors شنو لك الخوت، بقى لكم غير تطبقوا. الا بغيتي تخدم sophistication، داكشي sophistiqué، داكشي مسائل ناضيه كيف ما كتشوفوا، داكشي عادي ولكن راه خدام الخوت، عنده الناس اللي كيتقداو. كتبوا هاد الكلمة هذا. شوف معايا هنايا السيكان ديال الجلد النيش، والله الا مراكش فاس الخوت عندنا واحد البلايص اللي ما مكاينينش في العالم بالرجول. شوف معايا brand ديال الجلابات والخوت. رمضان هذا والله الا قربات تبدل المغرب وتنقادو هذا الفيديو. نتمنى اخوتي تستافدوا، الله يسهل عليكم. هانتوما كتشوفوا الخوت هنا، شوف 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 معايا، يا الله، شوف الصاد شي brand ولا شي لعيبة تبيع غير انت، ما كاينش اللي ينافسك. ماشي انت تبيع ب 200 درهم هنايا لا قد شي brand، ماشي انت غتبيع ب 500، واحد غادي يجي يبيع ب 320 ولا كتبيع، كتشد السوق، تبيع باش ما بغيتي، كتحط la stratégie ديال prix qualité اللي بغيتي نتايا. شوف الخوت هنا كيف ما كتشوفوا الناس راه غاديين خدامين. شوف برادا ساطو brand، فهمتي؟ كتسمع بنادم تيشري ال brand الخوت. في المستقبل هادشي اللي غادي يكون. نكتبو هنا MDF. المهم هانتوما الخوت MDF راه واحد النوع ديال الخشب، connexion شوية ثقيله، نشوفو شنو غادي يطلع لينا. هانتوما الخوت طبالي اللعيبات، بنادم يمشي عند النجار تيقول له قاد ليا مثلا واحد الطبلة بحال هكا، ولا قاد ليا مثلا واحد je sais pas. المهم هانتوما كتشوفو التصاور الخوت، داكشي والله الا راه مزيان. هانتوما مغاربة وطالقين. المهم الخوت هانتوما كتشوفو راه كاين ما يدار، طابلوات، décoration، لعيبات. المهم تشوفوا معايا الخوت بنادم مغربي وطالق اللهم بارك، تا هو ال MDF كيف ما كتشوفوا معايا هنا الخوت بزاف ديال الانواع، بنادم فين يحط السوايع ديالو، الخرائط ديال افريقيا، الخرائط ديال اوروبا. هنا كيف ما كتشوفوا الخوت زعما الا فكرتي خارج الصندوق هادشي راه خدام الخوت، وهذا هو المستقبل، فهمتي؟ تبيع باش ما بغيتي، تحط la stratégie ديالك اللي تيسرك. المهم وغادي تمشي مزيان وغتلعب في long terme. اما ديك اللعبة ديال ضرب وهرب ما تبقاش خدام. حتى الدراري اللي شارحين لكم ال e-commerce ولا اللي شارحين لكم بالطريقة ديال dropshipping، اما التجارة حاجة اخرى بالروج ولا، فهمتي؟ انت كتشوف معايا هنا نكتبو pack. هانتوما الدراري تما ياسر خدامين بونتا تما ياسر اللعيبات. هنايا كنشوفو شنو كاين، شنو نقدرو نبيعو. pack نقادو غير حنايا، فهمتي؟ مبقاتش تجيب produit تلقاو مبقاتش تخدم لك، فهمتي؟ تلقى ال CTR هابط، تلقى بنادم تيهبط عليك الثمن، تلقى بزاف المسائل. Alors pack ولا شي لعيبه، بنادم ما تيفهم حتى لعبه، فهمتي؟ ما يقدرش ينافسك فيه وما يقدرش حتى ال client يتشطر معاك ولا هذا، فهمتي؟ يا دي خليه، فهمتي؟ كتكون عندك واحد la stratégie، واحد المسائل اللي ناضيه بالرجل. هاد السيد هذا، هاد الناس هادو اللي تيخدموا هاد البوش وهذا، هما اللهم بارك خدامين. واحد الدري صديق، ايوا كيشدو راس المال شي شوية الخوش. و en général بالرجوله، زعما ما نضحكوش على راسنا، هادشي كامل اللي كنوريك في هاد الفيديو راه كيشد راس المال، فهمتي؟ صونع يدوي ولا هذا، راه كتمشي عند الحرفي ولا هذا، راه كتعطيه اخويا فلوس، كتقول له قاد لي واحد 20 pièces، ماشي كتدخل ضرب عمر كراج علال كتهز pièce وتمشي. لا، هنا راه كتخدم معقول وكتكون عوال اصلا تخدم، ماشي كتفل. الا ما عجبكش الفيديو اسمح لي، ولا عجبك الفيديو راك عارف شنو خصك دير، like باش يطلع الفيديو للناس اخرين.